نحو أصبح زيد غنيا وأضحى زيد حاكما وأمسى زيد قاريا. وهذه الثلاثة قد تكون بمعنى صار، مثل أصبح الفقير غنيا وأمسى زيد كاتبا وأضحى المظلم منيرا. والسادس زل والسابع بات، وهما لاقتران مضمون الجملة بالنهار والليل، مثل ظل زيد كاتبا أي حصلت كتابته في النهار، وبات زيد نائما أي حصل نومه في الليل. وقد تكونان بمعنى صار، مثل ظل الصبي بالغا وبات الشاب شيخا، والثامن ما دام، وهي لتوكيد شيء بمدة ثبوت خبرها لاسمها، نحو اجلس ما دام زيد جالسا وزيد